دمار شامل، دمار شامل. برج سكني مدني، مهندسين، دكاتره، مدرسين، ما لهمش علاقه بهالقصص كلها. يعني دمار، يعني ما في داعي اصلا للقصف هذا كله. مربع سكني سليم، ما فيش فيه اي نوع من اي زي ما بيقولوا نوع من العداء، مسالمين كلهم. ايش بدنا نحكي؟ ايش كلام بالحكى؟ ايش كلام بالحكى؟ يعني العين شايفه مكتفي. واحد مش بكى على الحجر بس، بكى على الذكريات وعلى حياته وعلى الدنيا هذه اللي عاشها. لما اطلع في عينين اولادي ايش بدي اقول لهم؟ بيتنا راح، شقى العمر، شقتنا، اغراضنا، عفشنا، احلامنا كلها كانت هان. احنا شعب دمرنا، ابادونا. هذه اباده جماعيه والكل ساكت. العالم ظالم، العالم ظالم، بشوف دمرنا بعينيه وساكت.